هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكني، الرمادي، شارع 100، مجاور كلية المعارف. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي شاشة الانبار الفضائيه، رمضان مبارك علينا وعليكم وعلى جميع الامة الاسلامية، وعلى وجه الخصوص محافظة الانبار. نطلع عليكم اليوم باولى حلقات برنامج تيك توك الذي يعرض على شاشة الانبار الفضائية. هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني، شارع الكائن، شارع 100، مجاور كليه المعارف. طبعا الاسئلة مالتنا كلش سهلة، الجوائز مالتنا كلش حلوة ومرتبة، فقط يراد بس تركز تفكر شوية، اسئلتنا كلش سهلة. تمام، راح نشوف عوائلنا وشبابنا الكريم وراح نعيش وياهم طقوس رمضانيه في مدينة الرمادي. ابقوا وياي. Let's go! الوقت يجري مني هيب هوب هيب هوب، الوقت يجري مني هيب هوب هيب هوب، الوقت يجري مني هيب هوب هيب هوب. مشاهدينا الكرام، نلتقي الان اولى حلقتنا اليوم من برنامج تيك توك. هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني. اولى حلقتنا اليوم راح نلتقي اول عائلة من مدينة الرمادي. السلام عليكم، رمضان مبارك. نقعد عادي، ماكو مشكلة؟ شلونك خاله؟ الله يسلمك. شو أخبارك؟ يحفظك الله، الله يسلمك، عيني الله يحفظك. قبل لا نبلش، احكي لنا عن اجواء رمضان، مدينة الرمادي، طقوس رمضانيه تشوفوها اليوم اول يوم شهر رمضان. والله رمضان كريم عليكم ان شاء الله، ويعود ان شاء الله على الجميع. رمضان بالنسبة يعني هو اجواء كلها روحانية ويعني كلها مثل الناس تحبها هاي الاجواء، لان خاصة اذا تجي على فطور وتعب بعد صيام وتفطر ومن تطلع يعني النوم شوية. لا، هاي بالمناسبة ما تجي على فطور، هاي احنا الشباب، اما انتم الله يعينكم. اي صحيح، هم صحيح، انتم لا، هم الرجال هم يتعبون على ما يجيبون هم مستلزمات الفطور، هم مو شوية السوق وتعبوا وشي. اكيد والله. اي والله، ويعين الجميع ان شاء الله. امين. شنو الاكلات اللي سويتوها جهزتوها رمضان؟ والله فطوركم اليوم اول فطور. تعرف بعد هذا اول يوم دولمة، رمضان، هاي منتهي من شيء اكيد يعني، اي يعني شيء اكيد اول يوم رمضان بعد عندك وما عندك تذب كل حيلك بيه. بس الجو زين، ماكو عطش وهاي، لا، جو لا، زين. الحمد لله الحمد لله، حتى يعني جوع ولا عطش لا، زين الحمد لله. يعني سوينا هاي على قولتك مثلا البرياني او الدولمة، الشوربة شيء اكيد هاي الاساسية، لان هم بعد شوية اجواء يعني برد. اي والشرابيت تعرف اللبن التمر الاهم شيء، هاي كلها الاساسيات بالفطور. اي طبعا هي هاي شيء اكيد الاساسيات. لم تقعدون كلكم سفره واحدة، عائلة واحدة؟ إي لا الحمد لله اي. لا تبون على الاسئلة، ما يصير. لا ما يصير. الله يحفظك خاله. برنامج تيك توك، اليوم اول حلقة واول عائلة انتم، وان شاء الله ما تطلعون. الله يسلمك، انت الشرف، تسلمين. هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني اللي بشارع 100 مجاور كليه المعارف، اكيد تعرفونه، مجمع ما شاء الله راقي. جاهزة للسؤال؟ ان شاء الله ان شاء الله نقدر عليه. معلوماتك قوية؟ ان شاء الله، يعني شنو الدينية ولا شنو بعد لا ما لا، ما راح اسالك. يعني ايه لا كلها ان شاء الله يعني إيه شنو السؤال عام هو. بلي بلي. ممكن يطلع لك دين، بلي. ممكن يطلع لك يعني باقي الله يوفقنا ان شاء الله. من الله يحفظك. الله يحفظك. يلا شنو اختار لي السؤال؟ سؤال، انطيك سؤال شوية سهل، اول عائلة مو؟ سؤال يقول ما هو الحيوان المائي الاسرع في العالم؟ اسرع بالعالم سمك القرش، سمك القرش حيل سريع. القرش او اللي هو الحوت، يعني هذول سريعات ما شنو. او عندك سمكة، اي سمكة. هو يعني شنو والله مو هالسمكه العادية ناكلها. يعني عندك وصلت تقريبا للجواب. السلمون. ابو شنو؟ سمك السلمون يعني؟ سمكة، هي سمكة بس شنو ابو منو هذا؟ شنو ابو الجنيه وياه؟ زين نعيده. سؤالنا يقول ما هو الطائر الاسرع؟ هاي كله بالعالم، ما ادري شنو محلي. ها؟ ما هو الطائر الاسرع في العالم؟ هو الصقر، اسرع شيء يعني الصقر الشاهين يعني هو. ايه. احمد يقول جوابه صحيح، صقر الشاهين. احمد يقول لا، عطله. صحيح. انت حتى اذا مو صحيح تقول صحيح. لا يساعدونا الاخوان، ما عليهم شيء. لا خالص. فكر زين. انا حذفت السؤال، حذفت السؤال ثاني خاطر انه ما نطلعكم خسرانين. انا ما ادري بعد يعني. يعني هو اللي ماكو. بالدين شلونك؟ والله ان شاء الله. زينة؟ ان شاء الله. سؤالنا يقول ما هو اول جامع تم بناؤه في مصر؟ لا عاد مو مال هاي اول بناء، احنا شنو مهندسين؟ على المهندسين مو الجواب. حجيتي قلت لي شوية زين بالدين، حذفت لك سؤالين وهذا الثالث. يعني ساعدتك. قصدي مو هيك مثلا يعني، بس مو مال يعني بناء جوامع، هاي مهندسه مال جوامع طلعت مو مال. منو؟ اعطيني اسماء، ممكن اقول الصحيح ممكن غلط. ها يعني قصدك منو اللي بنى هذا اول جامع؟ عمر عبد العزيز، الخليفة عمر بن عبد العزيز. وصلت يا عمرو، شنو؟ عمرو. عمرو بن العاص. عافية، صفقوا لها صفقوا لها. خالة ترى هواي غشيت وياك. الله يسلمك عيني. الله يحفظك، تستاهلين. يسلمك قلبي، الله يسلمك. هاي الجائزة. الله يحفظك خالة، شكرا. هاي جائزة مقدمة من مجمع الدلة السكني بمدينة الرمادي. تسلمون عيني، ان شاء الله الله يعودكم، الله يعودكم ان شاء الله. الله يحفظك. رمضان ان شاء الله كريم، خير على الجميع ويعود الجميع، وان شاء الله العراق عامة الله يعود ان شاء الله بخير وصحة وسلامة، والمحافظتنا الانبار بالامان والسلام. ان شاء الله انتم وجودكم الجميع. كل امان وسلام. الحمد لله. فرحتكم. الحمد لله. المطاعم وكذا، هاي كلها رسالة تنفع العالم اجمع انه الانبار هو صحيح، اي هو صحيح، هو لولا الامان ان شاء الله وامان بالله احنا ما قلنا قدرنا نطلع يعني. الله يحفظك. وبجهود شبابنا الطيبين الخيرون والدماء الزاكية اللي ضحت في سبيل الامان المدينة، ورجعت هاي الاجواء بدمائهم الزاكية. بلي. موظفة؟ لا والله تربية. موظفة. لا والله تربيتي. الله يسلمك عيني. بس شكلك زين، ايش يقول مديرة مدرسة، مو صحيح عطله؟ صحيح اي والله. الله يسلمك. الله يحفظك يا امي. يحفظك عيني ويسلمك. الله اعذرينا شوية. لا لا براحتك وليدي عيني، عز الله من وليداتي الله يسلمك. ماكو تعطي جائزة ترضية؟ انت شو اسمك؟ يوسف. يوسف. احمد شو اسمه هذا؟ مشمشة؟ حافظ هاي مال يا خوخ يا عرموط يا مشمش؟ لا. لا. حبيبي يوسف، شكرا حياتي. من نعطيها؟ انا باع خاله. انا حخليها هنا واروح وما نشتغل بعد. ونوزعها. انت وزعيها. تمام، هاي جائزة ترضية كذلك مقدمة من مجمع الدلة السكني. شكرا جزيلا. الله يسلمك. مرة ثانية. لا الله يسلمك يحفظك عيني، وشرفتنا عيني، شرفتونا الله يسلمك. بعدنا وياكم مستمرين احبة المشاهدين بهاي الاجواء الحلوة الرمضانية اليوم من مدينة الرمادي. يعني الحجية اول عائلة التقينا بها باول حلقاتنا اليوم البرنامج تيك توك. حذفنا لها السؤال الاول، السؤال الثاني والثالث، شوية جاوبت هي خاطر احمد. مو صحيح عطله؟ يلا بعدنا وياكم مستمرين احبة المشاهدين، هاي الاجواء الحلوة، خليكم ويانا. Let's go! الوقت يجري مني hip hop hip hop، الوقت يجري مني hip hop hip hop، الوقت يجري مني hip hop hip hop. رجعنا لكم من جديد احبة المشاهدين. شوف هاي العائلة كذلك، طبعا اسئلتنا كلش سهلة. يلا تعال، السلام عليكم. رمضان مبارك عليكم. شلونكم عيني؟ عاد نقعد؟ عاد استريح. شلونك استاذ؟ هلا وقلبي، هلا بيك. أخبارك؟ الله يخليك، اخبارك امورك؟ الله. احنا قناة الانبار، برنامج تيك توك. سلم راسك، هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكنية، اكيد تعرفونه بالرمادي، مجاور كلية المعارف. وهل يخفى القمر؟ لا نعرف، هذا على راسي. ابو منو؟ ابو وسام. خالة ام وسام. حياك الله. هلا بيك، هلا بيك. شو اخبارك؟ الحمد لله، الله يسلمك. شلون تشوفون اليوم الاجواء رمضان؟ والله اي كلش حلوة. ابو وسام شلونك انت؟ والله بخير، شو اخبارك؟ الله يحفظك. الله احكي لنا، يعزك. مشاكلك بالبيت. انا اريد هاي زلاطه ناعمة، اريد اليوم كذا هيك اكله، خاله ايه مو صحيح؟ جعت جرح انا مو؟ اي والله. مو صحيح؟ ايه هو عنده ثلاث فقرات مهمة بالفطور. ايه شنو والله؟ الشوربة والخبز عروق والزلاطه. هاي لازم يومية. ايه واللبن. جهزتوا لي اياه؟ ايه. الله يحفظك. راضي على ام وسام؟ شلون ما أمور تنسوي هي مشاكل. الكل بالكل. لا والله تلبي لي طلباتي كلها، يعني اي شيء احتاجه يعني القاه متوفر بالبيت. طبعا هي الكل بالكل ام وسام. اكيد هاي خاله ام وسام هاي الذهب. وعلى لازم راسي. تدللها. طبعا شلون؟ الله يحفظك. هو النساء اهم شيء عندنا احنا. شنو اكلتك انت المفضلة برمضان؟ والله برمضان عندي اهم شيء الخبز عروق. خبز عروق. والزلاطه. زلاطه. وتدري احنا على مرور الزمن يعني وكبرنا لازم اتجاهنا نباتي، خضراوات والشوربه. ما شاء الله جسمك وهذا حجي يعني شباب ما شاء الله. انا رياضة، انا هذا الملكي. اللي يوما بالاسبوع سباحه. والله. والله هسه من اكمل هم اروح جايب جنطتي ومشيت. ما شاء الله عليك. ايه. ترشين. لا يابا، رياضه. هسه الحلاقه مالتي متروسه كؤوس. ما شاء الله، حلاق. شبيك ابوك؟ ابو كان يحلق يمي. والله. والله الوالد وناطق على راسي. والولد وعلاوي كلهم كانوا يمي. اذا ما راح نفوزه لان خاف يقولون هذا قرايبه، بن عمه، بن خاله، انا اول مره. كله يعرفني. على راسي. مقيم دام بالملكان هنا. الله يحفظك. الله يسلمك، الله يخليك. يلا نبلش. نبلش. اعطينا شويه مجال جالي ورا، خل تطلع خاله ام وسام. إيه. ها خاله، جاهزه؟ جاهز. بين عليك ولا؟ هي شويه تخجل. ايه، عندها خجل. مرتبكة شويه. تخجل شويه. خليش طبيعي، relax، okay؟ relax. relax. هون يقول سؤال كلش سهل. اي عاد. كلش سهل. ما التطبيق الاكثر تنزيلا لعام 2022؟ اكو تطبيق نزلوه يعني ب 2022، اكثر تطبيق اخذ على العالم كله. التيك توك. خالة. التيك توك يعني. توك توك ولا انستا؟ حددي لي. توك توك. تعال يمي، تعال. ايش اسمك؟ يوسف. هذا طاش على التيك توك بالمناسبة. تعال تعال. والله ويا روجر. تعال يمي، تعال. شو اسمك؟ يوسف. يوسف. وانت شو اسمك؟ تعال اقعد هنا يمي. شو اسمك؟ يوسف. وانت شو اسمك؟ يوسف. ما شاء الله. يوسف ويوسف. يوسف يوسف. بس بالمناسبة هذا التوم، هو هذا هو التوم. هم اكو شويه شبه ترى، هم شويه إيه، نفس الدعاميه. روح روح يوسف، روح حبيبي. هذا يوسف لو مش مشي. يلا اثبت لي على جواب. انستا لو تيك توك؟ تيك توك. جوز غلط. لا، التيك توك. خالة ام وسام. الانستا. بالبدايه قلت لك الحجيه هنا يعني راح تلوص الوضعيه كليتها. ما عرفت. لا. والله. خذ العكس. ها، يعني التيك توك. تيك توك. يعني صفقوا له، صفقي له خالد، صفقي له، صفقي له. جوابك غلط، النوب صفقي. عقوبة. صحيح، يقول لك مو اكثر تطبيق تنزيلا لعام 2022 هو تطبيق التيك توك، على اسم البرنامج مالتنا، برنامج تيك توك. على راسي. شوف هسه الجمهور عبالي يعني قبل البرنامج منطيني اياه الاجابة. لا ابد، لا والله ابد ابد. اي يعني خاف يقول متفق. اي على لا. ترى مدرس انا مو. ما شاء الله. هسه ماجستير جاي ادرس. ما شاء الله. اي لا، على راسي والله. الله يحفظك. الله يسلمك. انا كل المواهب عندي، لا ما شاء والله لا تحير بيها. من الطوبه. يوسف. يوسف هذا. محمد. محمد. إيه. إيه. شنو توم ذولي؟ ها تومي. ما شاء الله. والله. بعد كم عندك؟ عندي وسام كوافير حلاق. انا بدي ادور الوسام وين؟ ها وسومي والله ظل غالب بصالونه. عنده صالون. ايه، بس انا اليوم استراحه جينا. عطله يراد لك تسريحه مو؟ تعالوا هلا بيهم. على عيد؟ إيه على راسي والله، يتدللون، يسلموا حياتك. شنو ما تعطي جائزه؟ يعطونا احنا. يوسف انا ادري. هاي جائزه مقدمه من مجمع الدله السكني اللي كان في مدينه الرمادي، شارع 100 مجاور كليه المعارف، اكيد تعرفه بعد. شلون ما أعرف؟ لا ان شاء الله، والمجمع طبعا يعني شلون بدايه الرمادي صاير، وان شاء الله يصير فد شيء راقي. واني طبعا عنصر احب مدينه الرمادي تكون اعلى ما يكون، يعني تصير احلى من اربيل، احلى من سليمانيه. اريد هم اهل اربيل يجون للرمادي، مو احنا نروح. يجون. لا لا والله. انا عندي اصدقاء قبل فتره جو هنا للرمادي. اصدقائنا كلهم دا يجون هنا. إيه لا، وشوفني هسه انقطعت عن اربيل، ليش؟ لان مكتفي بمحافظتي وما شاء الله. انقطعت من اربيل. تعال خاله تعال اسمعي، ليش انقطعت من اربيل؟ مو انا اقول لك. اي لا لا لا، اي ضوج احكي من لي. الرمادي. لا مو ضوج من الرمادي بابا، انا طباب خير. إيه. انا طباب خير، بس انا محامل خالتي ام وسام. على راسي. مو صحيح؟ خاله تاكدت ليش يظل يروح لاربيل؟ هي اصدقاء هناك وقرايب، نحن عندنا هناك قرايب باربيل، يروح يلا. هاي السالفه اريد اقول اصدقائي اصدقائي، انت اكدتي؟ لا صديقات ما عندي. صديقاته. لا قام الصراحه. يعطي الوان ابو وسام. لا، ابو وسام. صدقت على وجهي والله. صدق. والله العظيم. بس شوف اربيل مدينه يعني حيل حلوه واحبها ومشجره اي هسه الرمادي كانت قاحله، هسه ما شاء الله يعني شوف شارع 100 حلو، المنتزهات هنا توفرت، هسه سفرات ويعني هوايه شغلات، المسابح كان هنا ما عندنا، هسه موجوده، وكوفيات بشده يعني. هواية، يعني شو منتشرة بمناطقنا، يعني انت صالون اي دائما هي عائلية. إيه دائما انا استراحتي وبرنامج المنطقة كلهم يعرفون. اي اطلع دائما اونس عيالي. اقول لك مساعدة عليه. لا والله. المرة انحاز وياه مو بس وياك. لا لا. قصر ويانا. الله يحفظه. الله يسلمك. الله والديك. على راسي والله، على راسي. دوم بهاي الهمه الحلوة. لا شلون، الحمد لله. خالتي لزعل. حيوي حيوي، لا مدللها والله. هاي مال اربيل وهاي قلل من عندها صديقات كذا. ايه محافظتي صارت مو محافظتك، لا جوز الحجية هنا قالت لك بعد ما تروح. قال لهم اخذهم ان شاء الله بس يكملون دراسة وهاي اخذهم. التسجيل حيبقى جوز يوسف يذكرني بيه يقول لي عمو بابا ما اخذ. ما اقدر اكذب عليهم؟ لا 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 ان شاء الله والله اخذهم. حبيبي حبيبي قلبي، على راسي. طبعا فرحت كلش هذا بالبساوي حضرتك. على راسي حبيبي. وجه لطيف مألوف وحباب. عزك يخليك، واستلمنا على الوالد وعلى عمامك. حبيب قلبي، هلا وقلبي، هلا بيهم. خذ راحتك. حبيب خذ راحتك. هلا عيوني، هلا عمي. يسلمك. انت الشرف. احمد شعراتي طلعت، اهم شيء ما يروح الكبشه. مثل ما شفتوا هذا اللقاء الحلو الجميل ويا هاي العائلة اللطيفة، عائلة ابو يوسف، ابو يوسف لو ابو اسامة احمد؟ ها؟ ابو يوسف عطله، عائلة طبعا عندي نسيان. طبعا اول يوم رمضان وصايمين وتعبانين وكذا، مو صحيح عطله؟ خوب انت من يخلص رمضان انت تطير، تخلص باي عاصفة تطير وياها. بعدكم مستمرين احبه المشاهدين بهاي الاجواء الحلوة، الاجواء الرمضانية من مدينة الرمادي. لا تنسون هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني في مدينة الرمادي، مجاور كليه المعارف، شارع 100، برنامج تيك توك. ابقوا ويانا. الوقت يجري مني تيك توك تيك توك، الوقت يجري مني تيك توك تيك توك، الوقت يجري مني تيك توك تيك توك. رجعنا لكم بعد هذا الفاصل احبه المشاهدين. مصيحه الله، اجواء حلوة، اجواء رمضانيه. السلام عليكم. السلام، الله حيو حيو حيو، الحمد لله طيب. رمضان مبارك علينا وعليكم ان شاء الله. الله يسلمك. اسم بالخير ابراهيم حبيبي. شلونك حبيبي؟ حبيبي حياك، علينا وعليكم حبيبي. والله الحمد لله. مؤمن. مؤمن. سؤال بالدين، مو زين بالدين؟ زين بالدين؟ يعني برهوم قلت لي اقعد عادي ماكو مشكلة؟ اقعد سريات. ما تضوج ابد؟ قاعك حجي اقعد. احنا قناة الانبار، الله يسلمك، برنامج تيك توك. هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني في شارع احمد، شارع 100، مو صحيح؟ هو ده يعلمني يقول شارع 100 100. بيتنا هناك. ايه يعني تعرفه؟ ايه حلو. ايه. الاسئلة شلونك فيها تمام؟ والله حسب شوف. صراحة داري. داري والله غششني. اليوم اول يوم شهر رمضان. يا الله. لا من غشنا فليس منا، ما يصير حرام. احمد دائما يقول لي بيها، جا الطريق كلته يقول لي بيها، هذا احمد المصور. يا راس حمود. يعني ما يصير حرام. حرام ايه. بس بيها مجال شوي ها نساعد. بيها ايه. لا مؤمن يمي ما نشتغل. والله بالدين؟ نبلش وياك؟ بلش. زين عوف السؤال. عوف السؤال. يلا. احكي لي وضعك انت. وضع الحمد لله. شلون وضعك؟ الحمد لله. وضعك الحب وشي؟ لا لا ما عندي سؤال. ابد. ابد. حلو. زين. شنو اكلتك المفضلة برمضان؟ يعني اكثر شيء اكله تحبها؟ والله تطبيج. شكلك عسافي. لا والله مو عسافي. والله. بس عايش وياهم. عايش وياهم. بس يعني ماخذ من عندهم الشكل والشعر واللطافه هاي الحلوة. كراب بعد. كربولي بعد، والله على راسي. سلام راسك. حياك الله. حياك. شنو اكلتك قلت لي؟ تطبيج. زين. شلون تشوف اليوم اجواء رمضان؟ اليوم اول شهر رمضان، اجواء حلوة. ورمضان كريم ان شاء الله على جميع المسلمين، وينعاد علينا ان شاء الله كل سنة بخير ان شاء الله. صوم؟ الحمد لله. 30 يوم؟ 30 يوم. ليش اكو غير شفتني قدام؟ مؤمن قال لي ما لي شغل، مؤمن قال لي اكد لي على هذا السؤال. هي 30 يوم. 30 يوم؟ تزيد 35 عادي. ندخل فيها. لا مو للدرجة لا. إيه. بس هو مو من حركنا عليه، كان ما له شغل. قال لي اكد لي على موضوع الصيام. هو يفطر. اي هو مؤمن. لا افطر ولا شيء. شلون لا يحكي الحالة يا رجال؟ ها؟ يتهم بيه. يتهم بيه؟ اي والله. هو بابا شوف شكله، هو سيماهم في وجوههم سبحان الله. مبين شكله ابو دين صوم. اي والله ابو دين. شو ما اقتنعت؟ والله يعني هم يقولون شريعة بس ما ندري. شريعة. ايه. شريعة، لا راح اغير لك السؤال، مو بالدين. مع الفنون انا. شريعه. شنو خلص؟ فنون جميله، بعدني طالب فنون جميله. اي بالرمادي. شنو يا تشكيلي. فن تشكيلي؟ ثلاث تشكيلي، نعم. حلو، الله يحفظك. والله. شلون تشوف اليوم الاجواء؟ والله حلو. اول يوم شهر رمضان. اي مبارك ان شاء الله. وجو ما شاء الله كلش حلو. حال حلو والله. الله يحفظك ان شاء الله. يلا نبلش ويا ابراهيم. يلا برهم، الشيخ ابراهيم. لا الشيخ، اي والله اي والله، حجي مو شيخ، عز الله يعزك. يلا استاذ ابراهيم، هذا الموبايل مالتك. اي نعم. روح انساه، خليه بجيبه. اخذه بالعافيه عليك. بي منا صديقات كذا، هو اللي بيه ها وجه صار أحمر. لا ليش لا. يلا برهوم، جاهز حبيبي؟ لا تباوع، هو عادي ما يخالف، أنا بس انت لا، انت ابو دين وكذا، لا تباوع. هاي راح يطلع بالتلفزيون، راح يشيلوا اصدقائي ابو دين وابو دين. يلا سؤالنا يقول: ما هو الحيوان المائي الاسرع في العالم؟ اي اكو حيوان مائي اسرع حيوان بالعالم. يلا ما ادري، فكر اي. هذا مو سلندر. 12. والله ما اكو هيك اسرع حيوان مائي. ماي. الاسرع بالعالم. الاسرع، عارف نقول. انت عادي، شنو اللي ببالك يحكي، ممكن صحيح ممكن غلط. والله اسرع بالعالم ما. مو سمك، دير بالك. دولفين، سمندر. لا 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 لا. اسرع. اسرع حيوان، اسرع حيوان مائي بالعالم. حتى بالجوجل ما موجود، منين جبت هذا؟ لا موجود، شلون ما موجود؟ هذا نستعين. لا ابد. ماكو من هذا. اذا تريد تستعين بمؤمن، بس والله مؤمن ما يساعدك ابدا. ايش سويت فيه دمر؟ ها. زرافه. شلون؟ زرافه اسرع. لا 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 مؤمن، لا الله يخليك مؤمن، حيوان مائي، زرافه تسبح. رجعنا على الدولفين، شوف لنا حوت، شوف لنا، رجعنا ورجعنا طلع. زرافه، جواب صحيح؟ وين لاقيها؟ مؤمن يا معود، قول غيرها. ارد ورطه. تريد ورطه؟ انت ورطت روحك، تريد ورطه. اعطينا واحد ما يتنفس. جاوب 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 مؤمن، جاوب. دولفين. ما غلط. لا مو قال هسه صاحبك. قرش. هو يقول ابو شنو هذا سريع، ابو شنو؟ اكل لحوم. لا والله ياكل عشب مال بالبحر اللي جوا يفوت لو متوحش، ايه ما يربطوا. هو اسرع حيوان بالعالم، حيوان مائي، ابو منو هو؟ منو هو؟ ابو منو؟ منو؟ هو هذا الحيوان المائي، شلون؟ ابو الجنيف بالزلي يمشي رايح انت. وين يمشي هذا ابو الجنيه؟ ابو الجنيف بالزل طالبه ابو الجنيف، حتى اول مره اسمع هيك حيوان طالبه، شلون سالفه هاي؟ يا ريت القشره. والله صحيح مؤمن، انا هسه اجيك مؤمن، هسه اجيك، خليني اشوف مشكله يا ابراهيم، يلا برا. الله بهضني وما على نفسي، شوف لنا غير سؤال، راح مع الكعبه طلعنا منا بركي عمي، رجعني على الدين، احنا امه محمد، شلون السالفه هاي؟ لا والله جديد، شنو هو هذا الحيوان؟ صار عندي فضول. لا ما يصير، بس راح اسال غيرك يجاوبون عليه. هسه راح تروح غاد هسه. هو ابو منو هذا الحيوان؟ زين يلا نسال بالدين. من يشوف مؤمن ما ادري ما صدق. والله شوف، خلينا نشوف شو طعمه. سؤال يقول: ما هو اول جامع تم بناء في مصر؟ هم عندهم الازهري، بس والله ما ادري، رجعني على الدولفين طلبة. والله ما ادري، هم ورا الازهري بس ما ندري والله. لا لا، منو؟ عمرو شنو؟ عمر منو؟ اعطيك الجواب، انا اعطيتك نص الجواب. ابو سعيد ما سمعت. اعطيتك نص الجواب. عمرو بن ود. والله ابراهيم ساعدتك وهواي. والله ما ادري. والله وقعدتكم حلوه عز الله يعزك. ومرتبين. عز الله يعزك. بس ما اريد اطلعكم خسرانين، مو صحيح؟ انت شو اسمك؟ ها؟ عمار؟ انا درجه اولى. والله عمار انت البين عليك شاطر، بس ليش سحبت مالك؟ ابو دين. ابو دين؟ ابو دين. تعال عمور حبيبي، اوقف يمي. تعال اوقف يمي. ما يحب الكاميرا، يقول ما احب الطشه هاي السوالف. اي رجال ابو دين. ها برهوم. ها حبيبي. انت قلت لي اعطيني دين، اعطيتك دين. شنو عندك غير الدين؟ هاي شنو؟ اي والله خلينا نفتر نشوف شنو عندك والله بهال. اي والله. في شيء احمد. ها يلا احمد، احمد، ها عبد الله شو تقول؟ واحمد يقول غير. والله الشيخ جامع والملة. مو بس انا ضعيف. والله. والملة طبعا تقول مو اخوك، مو اخوك. تشابهون. كله اسرع شيء بالعالم. اسرع؟ كله اسرع شيء بالعالم. انا اقول لك الفهد هي طلعت تسمع صوت. ما الطائر الاسرع في العالم. والله مداريهم فول بسرعة اروح يحكون عليه. الشاهين والله. صقر والله. ما هو الطائر الاسرع في العالم يا ابراهيم؟ صقر غالي والعالم طايره وراه كاتله نفسها عليه. غالي. ليش غالي؟ غالي. بس لين سريع؟ لا. لا مواصفات اكيد، يصيد هالحباري ويرجع لي ورا. نسر. قريب قريب قريب. يلا مؤمن، يلا رضا الخجول. يلا مؤمن. ال كله يبدي بالال. كله بالال. هو طيار. إيه. يا طير يا مسافر له وصل لي هذا الكلام. اليوم اول حلقة. ادري بس والله احمد جاب لي اياهن. احمد وما ادراكم ما احمد. يلا ولا لو على طله، عطله اسمك عطله، عطله والله اسمك عطله، يعني صعب كلش صعب. يلا مؤمن. مساعدة شيء. انا حذفت لك سؤال. حذفت لك سؤالين وصوتك الثالث. اول حرف. اول حرف. عوف ال. شنو شنو شنو؟ والله قلت له صقر بس ما يقتنع. يقول مشيها صقر، ما صقر مو شنو؟ زين المشكلة هي هاي اللستة هسه كلها. شوف شيء مكتوب باللستة موجود لها جواب. اي وياها. السؤال الثالث ترى ساعتك وهاي ومرة طلعكم خسرانين. okay؟ شيء بالحياة. سؤالنا يقول ما هو عدد الاسنان لدى القط؟ يلا. والله يا ابراهيم هذا حظك يا رب شو تسوي؟ يضحك المولى. والله العظيم دكتور بيطري عمراني ويلي. دكتور صلاح. والله ما ادري. دكتور صلاح ابو عيادة الدولفين يعرفه. بس مين نجيبه هسه؟ لا بس الفك اللي قدامي هم القطط بجمعها. 10. والله نضربها اذا نسويها زوجي فوق والجو. اعطيني رقم. اعطيني رقم. خيارات. لا خيارات، لا 18، لا ابو تيتا. 16. اصعد 22 حب الزوجي. اصعد حب الزوجي. احمد ماكو ابد هيك مساعدة مو صحيح؟ بس لين حبابين والله. اصعد. احمد اصعد. 40. صفقوا لي يا معود. والله العظيم ابغى العب دومنا يا احمد. 40. اي والله، اي والله 40. والله دمهم غمضه هو ولا يعرف. يا صرنا ساعة نحكي عليه ظلمناك. احنا جدا نعتذر. نورها. بس كله من ورا ابراهيم. هو ابراهيم اللي دفعنا عليك، مو انت دفعتني على ابراهيم. انا ترى فتنة صاير اليوم. صاير فتنة اليوم. انت مو بس فتنة، فتيله انت. فزت واروح لك. الف مبارك. هو الجواب صحيح 40 سن. وين شو اسمك حبيبي؟ ها؟ يوسف. اسمك يوسف؟ شنو هالقدله هاي الطياريه؟ يلا اعطيني. يلا روح بسرعة اسرع. اسمه مشمش مو؟ مشمش؟ ها تريدها؟ ضايج الظاهر ما يريدها. والله ما ادري سامع؟ بس هو اكثر واحد تعب الاجوبة نصها غلط. ابراهيم ما جبت اجوبه ما شاء الله من سلطان طلبه، ايش حجيني انت؟ زين انا هو هنا جاوب وهو حقه صارت له الهدية. زين لا مو الثلاجة لا. طلبه لا هي هاي هديه شبابية كلش حلوة، انا راح اخليها هنا وتتصافى بيناتكم لان بيها اكثر من هديه. Okay يحب هو. لا ليش ازعل؟ عز الله يعزك والله لا والله انا شرفت والله، شرفت والله بيكم كلكم. شوي لازم احنا الله يعزك. اي اكيد. اي والله جو حلو والله. شو برد عز الله يعزك حبيبي. مؤمن غالي حبيبي حياتي نظرنا حبيبي. لا شرف نظر خجول ان شاء الله. ماشي ان شاء الله. يلا هاي هديه مقدمه من مجمع الدله السكني مدينة الرمادي. عز الله يعزك، شكرا لك حبيبي. خذ راحتك، خذ راحتك حياتي. هلا هلا بيك. بعد ما مستمر بدي اروح لك انت شرف يا الغالي حبيبي. دمرون الشباب والله العظيم. بس ابراهيم حباب كلش، ابراهيم اللي بقلبه على لسانه، مو صحيح؟ بعد وياكم مستمرين احبه المشاهدين بهاي الاجواء الرمضانية اليوم من المطعم الملكي في مدينة الرمادي، ابقوا يعني. الوقت يجري مني تيك توك تيك توك، الوقت يجري مني تيك توك تيك توك، الوقت يجري مني تيك توك تيك توك. مثل ما شفتم مشاهدينا الكرام هاي الاجواء الرمضانية اليوم مدينة الرمادي بالتحديد مطعم الملكي. شلونك؟ زين. شو اخبارك؟ بالله. شو اسمك؟ شاهين. شاهين. حلوة الاجواء مال رمضان، تونستوا بالالعاب. الله يحفظك. صايم؟ إيه صايم. وتصوم إيه. برمضان؟ إيه. بيا صف؟ خامس. خامس. وين يوسف؟ يوسف؟ يوسف راح ناديلك؟ يا يوسف، هذا يوسفنا، هذا الحلو مالتنا. شلونك؟ الحمد لله. يموت، راح يموت احمد، هذا خطيه ياخذوه. ها حبيبي، هاي هديه مقدمه من مجمع الدله، هديه ترضيه. ظلت اخر هديه انطيناك اياها، صارت من حصتك، تمام؟ يلا روح حبيبي. مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم من برنامج تيك توك. هذا البرنامج رعاية مجمع الدله السكني في مدينة الرمادي، شارع 100 قرب مجاور كلية المعارف الجامعة. كان معي في التصوير أحمد رسمي، وفي التصوير عطله سعد. انتظروني بحلقة جديدة من برنامج تيك توك. كان معكم في الإعداد والتقديم محمد داود. إلى اللقاء. هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكني، الرمادي، شارع 100 مجاور كلية المعارف. تيك توك تيك توك.